وإذا غدي توالين في غدي توالين مرحبا تيسون في المغاربية تيسنات عسلامة نومر وهي البوساكيني نوالت للي أهيل نوم مديني أهيل نوم باش كني بوكيني ذا هيل نوم باش كاع تسولم كون يعطفكم ثمغلي نوم ثيكتي نوم أفسمسالين دمتاوي كلاس الساكيني غايثما يسما أد المسلاي أفسمسالت أسرول قدريمن ديال الجزائر أمي يخدم le Conseil national de l'Union des forces démocratiques sociales UFDS إمقرانا نتمورسن الجزائر يعني دركازنا كي يكسبني دريمن de وذي يطفنا كي de grandes responsabilités دي تمورث des personnalités politiques كيني بظن نند باللي اسلوايتي ذو ماس بوتفليقه نتا إيقران ثامورث الجزائر قال الحالة إيثلا أميد نتا يعني ذا قروي تمورث ذا قروي نتا ديفكنا كيني les يعني القوانين يصحن سي صغور سكوا ونند كثر من 18 مليار دولار يعني ياروس كواس 2012 و 2004 إكفون يعني إكفون نرفرا أن روحن أن ساقنيو أثن زرارة المراقبة يعني ولاش والحساب ولاش وثنا عن 4000 مليار دينار وكيني فرنسي الضرائب يعني أيني لن أيني خوصا كينيو في غارة سي قدري من la fuite des capitaux نا ال blanchiment d'argent في غارة يعني كيني فغدي الضرائب كي يتخلصن ويعني كلانش تاكيني يتفغ سي ثمورث الجزائر اكدود اري يعني ذي الحالين toujours ديال الحالة خاص يلاو دري ما كي دي ثمورثنا اسان فغاد يعني غاد نخدم كثاغوري غاد نخدم كي مجموعة كينا نهضر نولي يكون وي ذا شو توالي ما كذا تمثال تاكيني امي يعني اذا غنت ثنادي نغرا ديون l'article كيني دي les journaux خمني ثاغوري كي ثم قرات في l'Afrique ونند باللي لا الجزائر انت classée la troisième يعني troisième pays riche دي l'Afrique انشتاقيني يعني وسنتمنى نتمني خاطر نزرا الصح يعني الخيرات وثروات ساعات في مورتنا بصح زمرات classée même la première mais ما كنا ولا كدو دي سام كي تعيشي كدو الجزائر كي تعيشي on dirait pas نتا كايك سعان ثامورث يسعانا كان شتاقين الخيرات وثروات اسان فغا ادن اللي ثمسة تاقيني توفا قدري من ارفران تمورث امي ولاش الحساب ذي المراقبة هكا كيني قلهان ذي ثمورثنا ناغ مسا كاكيني يعني يخمن يعني القانون يلهانا كاكي باش كني اتالي ثمورتنا اكامي وليتك ثمورا النظام اكاكيني زمرا ما تسولم اي زرارتنا اما سي تاويل سكايب نا سي تليفون باش كدف كما كاكي راينوم ذي ثمسالت بوساكيني زغرا ما نسعى سي ولا كمنزو نسعى يدنا صالح سي وقفو عسلامة يا صالح. الله يسلمك يا سمية مصطفى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصحاب المغاربية. صحيح. يعطيكم الصحة في ال sujet اللي غادي sujet très très intéressant. يعطيك الصحة. كيدني غا كيدير l'Algérie classée troisième pays riche de l'Afrique après Nigeria et l'Afrique du Sud كيدنا غادي نغني premier parce que نسعى les quatre saisons خير من سن نسعى انا كان اخر مثال mais malheureusement le peuple algérien c'est le peuple le plus pauvre parmi les pays de cité académienne. C'est bien dommage, c'est bien dommage. ونوال ربي يقول انا كا وما قاعد الحكومة الساكنيه والسن انا غنمشي انا في الدنيا يصور دينا كينيا non seulement السن mais ils ont tendance à constitutionnaliser le blanchiment يعني سي حرشي وين راه يكون برا. C'est-à-dire qu'ils trouvent un moyen, c'est une science, comment, qui est c'est نعم الا constitutionnalisée naturel c'est une règle كان ريدينغ الحكومة الا قد يصير كيزيد غير صوردين كيما سعد شنو نوال 30 سنة كديرنا كثير وغير وقال لي ساعة كديرنا صوردين ولا نعبر صلاة المال وغير من بعد من ساعة خاطر الحكومة ساكنين ساعة normalement l'État قد ساعة من الوزينة في قد ساعة من راس المال الزكية اما سيدي انا سميت واحد انا la Cour des comptes من la Cour des comptes une institution سادي توخلص من يرجع الكورنريات تقدر وين من اين قال لك هذا فقال السياسة بومدين الله يرحمه يوم الوقت d'ailleurs si poser la question شنو privatiser لا الناس ماشي privatiser ولا c'est كل الناس ولا une bourgeoisie sauvage. صدق العيباد اللي خدمنا على السيدين سن تساوي صور ديال السيدين سن هذه السنين باللي تموت هذه تموت سن كل malheureusement ساكي ولاد يعني الوالد وقال الجزائريين ماشي دي كتفهم تموت هذه ساكي ما يعدل هذه السروالي صور ديال هذه لكن avec la bénédiction heureusement malheureusement تمور l'Europe parce que شي من pourvu السالي تيمورين سن donc وين رسمية وين ديال ساكي صور ديال اسمينا كاين مرحبا بك خاطرنا on prend le cas de الخليفة نتكلم اصلا بعد صور ديالي يقول غادي نغلب دونك لكن وذات وتي ولا تموت الاتفاقية تكتلين جات مورا d'ailleurs même شاكيب خليل qui a été dit les États-Unis الناس خاطر pas question بلي كذا درنا ديال dixième وين مثلا كاينه donc ساكي عند الحكومة ساكي c'est devenu une science يمكن يعني بالك التصارى من بالجامعة في ممكن من المسؤول السابق الا قد يسلم كانت بلونشين صوردين بلا ما فقناش. زرا ديني الحوايج اللي كاين ديني كاين وكان ربي ما رد فغتي كتا ديني العيبه دارت بزاف في 24 ديني هذا سنين نرون دينو notre argent فكاين يسال يفغ الغاشي اروينا خاطر راني ما دينا دنيا 16 مليار تروح كان تاكيني زيد دولار لا وتما سميه ما دي 16 مليار de dollars c'est pas des dinars c'est pas des kilomètres zéro après le chiffre 1. كاين دينير 800 milliards de dollars dépensés ديال واحد ديال الرابعة ورد كان كان la France كي يدير ربي ماشي 16 مليار يروحون روح peut-être plus de 400 مليار غنبدا شو المحاسبة ورجعنا نظام رسول ربي سبحانه وتعالى يحاسب خاطرنا الا مش شعب مسكين شعب سيدنا كان عايشين dans la misère الواحد اللي عايشين ب misère شعب الجزائر ورجعنا ربي قاعدين نخدم تحويس dans des régions زعما تفيزيتين اما راه البؤس غادي يستقبلين يعني الناس كيف كيف ولا ويسون ساعة نظام رجالين يتلوسوا في 300 ونص الشعب الجهة ولا ورا غروم يزيد الناس في فوري ديال الناس مورا الجناس تبزع عن الصور ديال اما كاين يعني الصور ديال كيني مثل كان كيني البترول كيني اما كاين كيف الخطر بالبترول هو كيني اذا المال لو كان ماشي هو لازم ديسكار بلا شركات تزيد لا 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 كاع المسؤولية لو كان فينا لا البترول كيني ماشي العيب اللي ما نمشي تموت نحن ديك ديال sources naturelles ما كان ولا كيني اذا قالوا تخمزين البنكات السوبر وني التجاري لا لا غنخدم سالنا l'esprit اللي يقول السلوفوين مسمورة البترول اللي تعيش ديال l'agriculture تعيش ديال ال tourisme تعيش خاصين التريزور. نعم. ما ني صالح ما وزغرا ما كي ما سعد كي une vision في الحالة نتمورت ما تكمل كيني les années كيني qui viennent اشا يضرونا كي سيل الجزائر ما تكمل كاس les fuites des capitaux اذا مني تروحونا كي la corruption la fraude ام كي تكمل الجزائر كوفري ذاكي. كيما هذا ديال تكمل راه كديري غاطاس خاطرنا le peuple a pris conscience زعما سميه le peuple a pris conscience وكذا كيني tout de suite خاطر غتزرد دينيا كاين يسوي كان كان كاين عدد عمارة بنيوس دينات commence à dérouter. C'est-à-dire que كذا كاين ثورة مازال c'est le langage de la rue كاين مازال ديال الشعب في كتا ديال دي parti كتا ديال peut-être il va les pousser vers la porte de sortie. D'ailleurs خاطر عند الشعب ولا سكن وكذا سوينا ديال واش ديال un ministre qui n'arrive pas à gérer les oignons عجب يا ربي ministre du commerce السجن يرقد pratiquement les partis ريخ من le sit-in le 20 le 24 février alors que il sait même pas gérer نوصل عجب يا ربي ولا عندنا نوصل بالاسباني تساوي نوصل le gasoil les lubrifiants on manque dans 4 wilayas 5 wilayas de l'Algérie alors que la ما au lieu s'intéresser à ces oignons مثلا تلاقي sont en déroute وكان ربي الشعب كي va prendre conscience بلي le pouvoir il est en train de jouer ses dernières cartes. C'est comme ça que je vois les choses. خاطرني ماشي في الحاجة ماشي des sourdines مش تروحني تموت قرامت pratiquement العباد السنين كل شيء milliards de dollars خاطر ما يبدا ديك السنين des spéculations. Pratiquement c'est dit sur toutes les pages du journaux, c'est des dons de café وكلش 800 milliards de dollars كما سعاد c'est la faillite de l'Algérie. لكن من كذا كي يقول ضربين avec الجيش, c'est-à-dire الزنزل ما ينيب نصر عن ندار عن داير عندنا نزل ولينا alors que الشعب كي peut-être les كيني صالح اتصل الحوايج ديال السويدين وكذا وتعطينا. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة وما صالح هكا جامد فكر تيكتينيك ذا العالي كنسلا كاكيني فاش ود النظار كلي في مثال تاكيد نبويا ساكيني كون إذا غند زمرم أتكشم ميدنا غاد فكم راين وما كامي تدي فكا وما صالح وغد سيولم c'est numéro تليفون غدنا غير سكايب ناغ إيدي تيلينا كاكي داو تزرارت غاد نطفى سيول نظام تيوقفو. حمزة، عسلامة ينك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا سيدي كاغما. والسلام على المغربية تمازيغ. الله يسلمك، صحيت، الله يسلمك. Les journalistes. يعطيك الصحة كما. وعلى الخدامين تاع تما. الله يسلمك. نسلم عليهم بالبزاف. بارك الله فيك، صحيت. أنا j'ai pas compris aujourd'hui parce que j'étais pas là, j'étais un peu plus loin. C'est au sujet de quoi aujourd'hui que vous allez parler؟ Donc اليوم رانا نهضروا على يعني الدراهم لم يخرجوا هكا، la fuite des capitaux. رانا نهضروا على تاني يعني الجزائر راهي مكلاسيا en troisième position en Afrique. يعني رانا مزجنا بين deux sujets هكا pour en parler اليوم ان شاء الله. Bon. Je m'excuse, je peux parler en français, m'exprimer. Bien sûr. D'accord. Bon, madame ou la mademoiselle Soumia La moi je vais vous dire, de toute façon, سلام ورحمة الله, tous ces gens qui ont, la plupart, ceux qui ont volé, ceux qui ont ruiné le pays, ils ont plongé le pays dans le noir, ils ont engouffré le pays dans le noir, ils doivent passer en justice. Ils doivent rendre l'argent, ceux qu'ils ont pris, ils doivent les rendre. هذه ولا حبوا تسقم البلاد. Deuxième des choses, Ben Flis, moi je ne savais pas de toute façon, hein. Ben Flis, ماشي غير Ben Flis, il y a d'autres qui ont volé aussi, il y a aussi d'autres qui sont morts, Boumerza, il y a كيما بن بلها كيما il y a pas بوتفليقه déjà la rentrée ديالو مع بومدين, il a volé déjà 25 milliards, 25 milliards. Il était avec lui نهار اللي دخل الجديد معاه les années 62. هذه باش نهضروها ومن بعد بداو يكملوا. Bon, c'est un pays de gouvernance de voleurs. C'est un pays de gouvernance de voleurs. Ils ont mal géré le pays. C'est un pays اللي جاو يسرقوا، جاو ياكلوا البلاد، جاو يحقروا في الشعب، جاو يواسيو la dictature في الشعب. كلاوها لعبوها البلاد هذه. يعني dans tous les domaines كل واحد واش حكم، واحد حكم كاع من الزراعه تاعهم، واحد حكم l'aéroport، واحد حكم le port، واحد حكم تاع chemin de fer، واحد حكم تاع طريق، وكل واحد واش حكموا. يعني c'est pour uniquement pour les impôts, c'est pour. يعني ما خلاوش الشعب هذا tranquille, la génération هذه ما خلاوهاش tranquille، ما خلاوهاش تخدم libre, indépendant. Il faut qu'ils passent en justice, ces gens-là. Il faut qu'ils les fassent passer en justice. وباش يدخلوا هذا les hommes politiques, les anciens لازم يتنحاو، لازم جذريا، لازم un changement جذريا, un changement total. ما نستعرفوش بهم، ما كانش حتى واحد. لازم يدخلوا رجال صافيين، رجال اللي شبعانين، ماشي رجال اللي جيعانين. اللي يكون جيعان يدخل ملهوف، ولازم يدخل واحد شبعان اللي باش يعرف الكرامه ويعرف يعني القيمه تاع البلاد وتاع الشعب. هادو نهبوا، هادو خدعوا المجاهدين، هادو ال système خدعوا، شربوا دم الشعب، كلاو اللحم تاع الشعب، داروا فيه الباطل المنكر، حقروا، يعني اللي واساو ما كفاهمش. يعني ils ont occupé البلاد وحدهم وحدهم. هذا ال système هذا لازم يتنحى جذريا, obligé. ما كاش هذايا, il faut de force, il faut de force. كيما كنا مع فرنسا de force، كيما لازم هادو يتنحاو de force. On ne veut plus les voir, on ne veut pas voir leur gueule à chaque fois à la télévision ولا كل ساعه. Les journalistes يحبوا بزاف يصوروا روحهم. يوريو روحهم يطريسين شوية التصاور ديالهم في la télévision. On veut plus d'eux, on veut ni أويحيى ni هذا ni بن فليس، مجمع اللي كان سراق، il faut qu'il passe en justice, il faut qu'il le fasse passer en justice. Même هذاك اللي راح بخليفه، même شكيب خليل qui a pris 1500 milliards de dollars. Oh, il a été, هذاك الجرنان, c'était il y a presque 10 ans, ils l'ont mis dans Le Soir, في الجرنان Le Soir. Hein? Il y a de l'eau على 500 000, il y a de l'eau على 200 milliards. Ça, c'est rien, ça. Il faut que le Khalifa, il faut tout le monde qui doit remettre l'argent dans le pays. Cet argent, elle appartient aux Algériens, à la patrie تاع الجزائر، à la patrie تاع الشعب. يعني حقوق تاع الشعب لازم يرجع السيادة ديالو والسيادة والسلطة للشعب الجزائري. ان شاء الله اقوم حمزه. الشعب هو اللي يحكم. ان شاء الله اقوم حمزه، ان شاء الله اقوم حمزه. تيكثينك تبضا غدا في كاكا اول وذي دي سوان ذا غنت تفكنوثني ذا غنت تيكثين سن غاد نطفى سي تيزي وزو. حميد، عسلامة. الله يسلمك ولكم سمية، السلام عليكم ورحمة الله. عليكم. الزول في اللون الكلية المغاربية، الزول في جدود الجزائرية سمتها. صحيت قمع حمد. السكين تمثلية في la fuite des capitaux. La fuite des capitaux, c'était prévisible à partir du moment ils ont mis main basse sur tout le pays. C'est une mafia politico-financière à la solde des puissances étrangères qui leur garantit le maintien au pouvoir, mandat sur mandat. C'est tout à fait normal. Au 99, la nouvelle équipe dit les nouveaux riches, ils s'enrichissent à milliards, à coup de milliards de dollars. C'est tout à fait normal. La Cour des comptes, ils ont muselé la Cour des comptes, préparé donc le transfert des capitaux vers les institutions financières étrangères. Parce que voilà, ils ont trahi ce pays, ils ont trahi son peuple, ils ont trahi la révolution algérienne. C'est planifié, c'est voulu par la France et ses valets. Ce sont les enfants de la France qui dirigent ce pays et qui le gèrent. ولكن la solution بوساكيني تيلي في ال peuple algérien، تيلي قبلو الجزائري، الى قاد يدوك ثم الى قاد يكر الى قاد يسعى la CLDT، يسعى les العالي كلام de l'opposition. هي كي نزمر نسعى الطمع يبص هذا عدين في la Cour pénale internationale، هذا عدين en justice, on va les attaquer en justice de façon à restituer toute la fortune transférée à les comptes au niveau des banques étrangères. Et ils ont commencé tout d'abord à faire fuir les cerveaux algériens. C'est une fuite aussi. Et ils ont fait fuir les hommes qui peuvent gérer ce pays, les hommes intègres. Ils ont assassiné ceux qui tiennent la tête au régime. وكذا كينيرا وسبزنا اشمك وكذا كي مسعنارا الوطنيه، وكذا كي ce ne sont pas des Algériens, c'est la haute trahison. ساكي نتقارن مدن هي سنيني كان وجود الجزائري سنساب la CLDT essaye d'en profiter avec maître Ali Yahya Abdou Nour, maître Bouchachi, عايد العربي مقران وكذا ويا برك اليوم تفهمي دويت ما يزمرنا يسلك ودي ربي le Front des forces socialistes, la FFS, qui a fait fausse route. Et خطر يوم ديك déjà عمر سعد le scandale là de c'est bien en France. ماشي حاجة نتاع عمل بن صلاح، عمل ministre du commerce كينيا الكل الكل لنا الكل ils seront sur le banc des accusés ان شاء الله، باذن الله تعالى. بس ان شاء الله le peuple algérien, il va en décider de cela خاطر il va de son devenir. يجي ولا هذا الحل تمورثنا ودي وربي كدويتي تمورثنا، والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. قمتنا حميد، يعطيك الصحة كي جميل في كتيني اذا غنت تيكتينك وتهضر ديالنا شركة ديالنا كتمثلتي نبواساكيني دون تفاصيل النظام تيتيك زيرت محرزقي. عسلامة. يجزم وسيول محرزقي زمرم كونوا اذا عن تتسولى ما كيجيني غاد فكم تيكتينوم في مسألة كيجي نبواسا كيني يعني انا كيجي la fuite des capitaux يعني نند l'UFDS وكيني c'est un conseil كيجيني خدمن les leaders, les personnalités كيجيني ثم قرانين دي ثمورت نند باللي ماس بوتفليقه نتا خدمنا كيجيني نتا غيبونا ليا الحاله ياكيني و même ذاغنت يعني نند فكان un chiffre كيجيني plus de 18,000 milliards يقروحن كيجيني دي روحنا l'étranger يعني تسرو ولا كيجيني قدري من تمورث l'étranger انشتا كو يخدم يعني غير 2004 2012 انشتا كيني plus يعني les affaires كيجيني traitées شحال بردان كشمت القضايا كيني la justice الجزائر اما ذي تين الخليفه اما تين سوناتراك تيم زواروث وثي السنة فهاد نطف اسيول بوسعد محمد عسلامة ينك استاذ محمد عسلامة ينك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مساء الخير. اولا السلام الحار لجميع المشاهدين والقناة المغربية على راسها كل المشرفين عليها. شكرا استاذ. في مقصود الموضوع هو موضوع حقيقة تام وجدال، فالحديث فيه يتطلب منا وقت كبير جدا. تفضل اخي معليش. باختصار نقول ان الموضوع ما يتطلبش الان ان الكلام هو تطبيق، على كل اساس هو ان نشوف حل التطبيق. لابد من رعاية يعني الاساليب اللي لازم ننتهجوها اجل اصلاح هذه الاشياء اللي كانت موجودة منذ زمن طويل، وذلك ليس بالكلام وليس لكن بالفعل فلا جهود. يلزم وسيولك مثلا محمد غادي نطف سيول نظن تيزي وزو جمال عسلامة ينك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عسلامة ينك يا جماعة. تهضرنا في صوت ديال 7 4. دانش تاقي أثاف كان ماضي un chiffre, c'est un conseil خدمة كيجيني l'UFDS ناد باللي سوفغان plus de 18,000 milliards أرفارا غير 2004 et 2012 ما إلا واش غادي هذاك في مثال تاقي. ماشي les investissements, la fuite des capitaux كي الفرا يعني دي مني سوفون الفرا سوفون d'une façon ou d'une autre de l'importation يعني l'immobilier كل يوم نمشي خدمة كيجيني ال blanchiment ينس blanchissement ينس وهذه سوفا غير من الفرا يلزم اوسي ول ذو مثلا جمالة كيجيني سي تيزي وزو كون اذا عند زمر ما كيجي تسولم هاد هضرم في مسالة بوساكيني عاد كم ثيكتين وما كني خدمني ثمثنا ذي ثمناطينا كيجيني للجزائر باش كني غد فكم ثاموغلين وم ثيكتين وم يعني اين توالي ما كيجيني ذي الحالة نتمورس تسرسي ثاكيني و يعني قلن كيار الحالة امك اذا من كيجيني نتمورس يعني تذا مسنا غوث جهي ناغ القانون ناغو جهي دارا باش كاد يحمي إذري من ناغو تفغنا راه كيجيني عرف مورا برا هاد قيمن دي ثمور تاد انفيستين دي ثمور تاد خمنا كيجيني عين العالي دي ثمور ماشي ما روحن يعني كيجيني دي مليارنا السفغن كل سكواس عرف مورا برا يعني يا ناس ال devises دي مني مقران دينا يزمرنا دي عاون مليح مليح تاد مسا نتمورث هاد نطف سيول سيبو مرداس بوسعد عسلامة. الو بوسعد عسلامة عينك. شحال فلاون. مساء الخير فلاك اكما. direct مغربية. ايه هذا قال لك يدوسري ذاكما هضرد. تهضر دساكي في زريمن شوفونا. اها يعني زعارة وقيلا إلا كيجا problème دي الخيوط نا خاطر وانت طفرة سيول عطاس وفهم غارة يعني ما إلا المشكلة هذه ثموه الجزائر ما الحال ديريث تفاصيل زمرا ما كي تسولم ارتزارتنا باش كتفكم كون إذا غنت ثاموغلينوم افتمسالت بوساكيني وغادي تكمل غوالي وبلا ساكيني غنهضر كي في la fuite des capitaux شحال قدري منا كي تفغان يعني اين يعاون ثامورتنا باش كتفد وتغال يعني ثيف ثمورا النظام خاصة انا ساعة ثروات وكذا الخيرات يعني الله يبارك الساعة كلش ثيف ثمورا النظام تيارنا خمنا. خمنا كيني ثاغوري وكامي وسنا كينين الاحصائيات الكل خمن على حساب الثروات تسعى الجزائر وكذ الخزينة يعني السعكه بلي انت تيس ثلاثة ذي ثمورت لان ويا قارن انت مزوارو خاطر الخيرات نس يعني فوق ترى ما سي المناخ نس اما سي البترول الغاز الطبيعي يعني كلش ذقس ذي الجنة قشو تعيشنا كيني وغدود ديالو تحسونا راسيس امي يعني تذا مسنا اوث جهيزانا نسعى سيول النظام حسن سي فقايت عسلامة عينيك. الله يسلمك، مساء الخير سونيا. مساء الخير اكو مع عسلامة عينيك. الخير مساء الخير كل جديد كل جديد ديال المغربية. يعطيك الصحة اكو صحيت. الله يسلمك. أذكر يمكن أذكر مشكل يفوزي لكن مشكل عيد يعني الحصة وسمعها مليح ولكن شنو نهضر تسلغ مع تسلغ مع نعم عندي كان حصة ني غايد ساكينات نتمسلاي كاف يعني les fuites تاكي des capitaux يعني c'est de grandes sommes de devises كيتفغنا لبرا يتفغنا لثمورا l'étranger ومدنا تقارن بلي الجزائر يعني تمورت يسعان الخيرات يكدو ولا شو يعني تعيشي كاع الحالة يعني نخدم ما كي بوزي entre la fuite تاكي يتفغنا لبرا يدري منا كي يتفغن وتمورت تقارن فلاس انت تيس ثلاثة l'Afrique les richesses ناس مي هكذا ديس ولا شو تعيشي كيا الحالة يعني انا نشقى فاش نتمسلا ياسا كنت كاريو عاود 300 يعني كيس في لي كيس توصلنا في مرانتل ريزريت منفجرة أوتنا مازال كمنفجرة الشعيرة 8 9 3 كان برابويين الاستقلال الحال إلا ماشي بالله 62 أخيرا أقبل ربنا بيضران في كان خطرنا باش نطلع كرم زري أمش يكسل حتى مساجين كلمة بلاك مساجين دماغ الفلاس الحكومي هون اللي قاعد يقول كيف باش نتضرا كيف أبناء فوق باش يدلنا على كل حال يقعدنا في كلمة من نمشي خدمنا اللي خدمنا سرمن أزاكي تجديدة تموت الجزائر سيدي صافي دير وتفضل باش يدير ديك الصفرة حنا وتما في ديك على كل حال تجد غير دراسة كندير la génération كاع أجنبينا مشينا خدمنا بحال كنموت في السنة في الليل تيزت فهمتنا فهمت ما تسلا إيه هكذا إذا الحال ترى خدمنا عيني متمرنا خدمنا في الليل على كل حال توقف اللي قال كثير انت مشاد راسها تحت من 62 فيرا ولا قال قال اقبل ولا من يدير مثل به هذا اللقب شغل لا مشى زي تدريس زي خصاص زي حاله ولا قال تيجي شغل تما اقبل كنت اقبل تشفى فرنسا عليها الناس اللي تشفى فرنسا اقبل تشفى من ذاك باش انا نهضر كيف ثم يقيمد على الانتيليجنسيا تموت إما ولا ميش بداك إذا الحالة بلغني خاصية كما كرا الزويرين الزويرة والداخل القدمة تبعي حسب شي بعض. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة ومثنا الحسنة كي مي تفكر كتشيني دا غنت ثيكتيني وساول دي زرارتنا باش تشاركض كواهي البوساكيني غادي نطف اسيول النظام بالقاسم عسلامة عينيك. سما نون سما جزائريين عندهم مالا صحيت مع سلامة عينيك مرحبا سيسي. C'est pour l'émission des fuites de capitaux. دانش تلاقاو. J'ai comme l'impression qu'on a été plusieurs fois informé par les puissances occidentaux de ces fuites colossales qui ont été transférées illégalement. Et nous avons été informés par qui sont aucune justification. Qu'est-ce qu'il attend le peuple algérien afin d'entreprendre une procédure légalement, bien sûr dans le code international, afin de les convoquer devant les assises. Et à ce moment-là, نصيوض كيقارن الصعرة الكتاب الباب الدار لأن أدفن نويكي نيت نكشف carrément. Voilà. يعني تمي كشاف ند بغارسنا عقبتنا بالقاسم، يعني كل يوم هكا يرفو كان في ال parti نس نهار يرفو في الجهه نس. Madame, les Occidentaux ne feront pas pitié de ces gens parce qu'ils ont une justice indépendante. Nous, on l'a pas. Et là, on doit faire la différence. Non فهمك كي يعني تهضر في l'état actuel مثلا بالقاسم، يعطيك الصحة كي جميل تسولض و فكر داك كي كتشيني دا غنت تيكتينك كاد نطفسي والنظام براهيم عسلامينك. أزول في الموت مسومية. أزول في الله مع عسلامينك. السلام الرحمن ديك هذا منا يعطيكم الصحة ما فين تخدم. يعطيك الصحة. افو سوجي ولا في ليميسيون اكي اركلي اتسلم غافي زويلي دي سوالني غارزني موضوع نديسكار بالشفا. ان شاء الله. اتسلم في زمان معاوش محارسين زمان الشريف حامد مخلوق كركز من العالي. ان شاء الله. صورات نسلم مقران. ان شاء الله سلامك هذه يا وضقما. رحمة ديك او تمسومي ما نسول غار ذاكي ودنسول راه ادلني اول ونلاقى نتنادي نفخصر الجزائر ما إلا كان النظام الصوابي نبغى ذا القمة نبغى في يا غادي السنطاقن ذا العكسين توالي ذوين نسد عبنا رمضان كريم بالقاسم ورموتنا في الجزائر مساكين موتنا الزاوينكم مدنا ظهر مدنا الزغن مدنا ذي المدن ذي لا سيكوريتي ذي اللي نمدن ذي لهنا ذي اللي نمدن أكني ذاك الحال في موتني كذا في دي ضرر العتبة في الجزائري كامل لكن السمارة نتولي ذا المقلوب تقول ذلك الجزائر إكزالن تسولنت ذا البوفار ذاك ذي مسنن تاكم الدنا مشي لحوم السنة كملنا تاكل باش تكمل تصداني كني ذاك الحال لحق نتبود في لقاء إلا يسعى ان بروبليم لاكور دي كونت على 26 مليار ذا شو يخدمن وين تيد نانا تكتشيني اتخدم البريزيدون نا مصر كتاع الصرب من بعد اجر ندير كل سيا وسيا شرب كوني فانا دي بروفوتي زي سموساكي شرب كوني فانا دي كوري سموساكي يجرد شرب سناغنا في العهده الاولى الثانيه والله العظيم والله العظيم يا المصلحه نتسنى اير كل ولاد وتسندينا لا في المصلحه نتموت سوف نكسى موت يجزر نكسى موت اكو ناس نتكشم الجزائر الكبه ما تساوينا وتمشي. ده صح والله. العباد لا سيزاكي لا تسكر دي وغزني وانت غابا الحال نظر العباد الفهمي نظر العباد ساعين قراين ساعين دارو قرقازن تفسر الميزيريا ونفسني والله ما يسن تقول هذه كل يقوس اساكي ولا فرعون اساكي نتوالي سملان بارتو دي سودرين دي سمدينين هاي غرض البوفوار شرب والشميت شرب وين اذا ندام كول شرب قلنا نشاور لا ما ندن كانت اون بلان بوفوار يعني سنعيوت الحاجه ما معليش. معليش اغما كمل اوالي. يتاكي تاع ميدي قد شمل لا دروك دايلا في لا سيكوريتي البوفوار يقاد يتكر من سنه عندنا الجانتيزي والزمير كلين نيسني في البوفوار في لا سيكوريتي في رايغا نيسني عمد ناس نخدم ناس نزبل الطون ديال ناس من سيرفيس البوفوار عند ناس نخدم انت كاذني ذي الحوايج الا ما كروايا بالله واكثر من الشاكين ادي في ربي تسواحت ان شاء الله اثن كيديني غير كلي ان شاء الله ادنا غير وبالكان الو كان اسي كشومو البوفوار كي يا والله يا رد فهم تكثر ذا شو ان شاء الله يا سيدي ربي هذيك ربي الكاز العالي هذيك ربي قال يسعى نوال قال يسعى يهضر نوال يقواس أثن الحق أدم في لك نخدم إن شاء الله. إن شاء الله هاك مثنا إبراهيم إن شاء الله هادي فكر بي الخير إيثا مورثنا وذا غنت غادي يعوض كل يوني الفغين سكاكيني غادي نطف سيول نظنت سي تيزي وزو مخلوف عسلامينك. كي صحابينا زوج ولا سوريا. عزل فلاك أكما مرحبا سيدتك. ومسلخيرك فقدت سمو المغاربية كيف سمعت وكيف تشوفت. صحيح. وسلام سلامي ابراهيم الله يعطيك الصحة. المهم pour le sujet d'aujourd'hui, c'est un sujet qui a été déjà discuté. نكون نسوي ذاك نقول لهم les intègres, les Algériens honnêtes, les Algériens sérieux là où j'habite, mais dans un pouvoir illicite, un pouvoir illicite, un pouvoir imposé de force. Il ne faut pas s'attendre. On n'a pas de loi, on n'a pas d'opportunité de loi des Moldavie. Je vous dis que c'est. Youssef Stihouaï, il a été imposé. Première des choses, il ne faut pas attendre de très bons résultats de Xavier Magui. C'est un pouvoir mafieux, en politique, en finance, en droit. Des institutions, on n'a pas de justice des on n'a pas d'assemblée constituante, on n'a pas de syndicat autonome, on n'a pas d'indépendance de la justice, on n'a pas d'économie, on n'a pas de planification. On s'arrête الرئيس, on s'arrête les députés, on s'arrête le Sénat, on s'arrête la justice. Dans un pays, il y a on ne sait même pas, le peuple algérien, ou les Arabes même pas, le transfert illicite, ils peuvent transférer, c'est-à-dire c'est qu'on se retrouve en plusieurs tranches, Quand on voit, même le patronat, un malfrat, c'est un deuxième superman par rapport à Khalifa Hamd al-Harraj Mazal Sourana. Si j'entends parler, c'est-à-dire on n'a pas d'institution. Parce que ce que fait le pouvoir actuellement, il y a une complicité. Les complices de tout ce que fait le pouvoir. Le pouvoir. C'est un douanier, c'est un ami intime, c'est un inspecteur de police. Mais il dernier douanier, il a 200 millions d'euros pour prendre un avocat. C'est une affaire, il faut qu'on s'entende. Alors aujourd'hui, si j'entends parler du FMI, le FMI, je parle l'Algérie, la troisième puissance économique, c'est normal le FMI. D'abord, 50 milliards, ils n'ont même pas consulté le peuple algérien. Alors, 50 milliards, le FMI, le Fonds monétaire international, le dragon des pays sous-développés et des pays en voie de développement. Cessation de paiement, elle met d'encourager la mafia politico-financière, elle met liquide le secteur public. Ils ont affamé des milliers de familles algériennes. Ils ont récupéré tout cet argent. Ils sont des sociétés, ils ont des sociétés. Le FMI qui a obligé à se mettre sur le peuple, se rappelle, même le FFS. Il a à titre de un ministre de l'économie. C'est une lumière en économie. C'était M. Benissad Mohamed El Hussein. Il était à titre de prêt, avec le consentement de Hussein Ahmed, à ce pour sauver l'Algérie et éviter le deuxième Reich allemand. Et qui sont les décideurs de ce pays? En premier lieu, c'était le général-major Nozar. Mais Nozar, c'est lui, et les pions de ces partis de la Rançon et qui s'en vont le pays à genoux. Il a été démis de ses fonctions, mais durant la Michel Condessis à l'époque avec le FMI. Où sont les décideurs de ce pays? Où sont le tribunal pénal international? مرمش بن لادن حيت كان كيتا اما كلي دينا يتحمل ثلاثة فردين هناك بن لادن a fait beaucoup plus de mal pour nous qu'aux États-Unis d'Amérique. خاطر en 2001, 2002, 2003 le FFS à la tête يتحمل يصور les décideurs de ce pays قال لك خمم le coup d'État يصور vers le TPE. D'ailleurs nous avons personne il m'a dit des nahar, ce n'est pas moi qui l'ai dit, il a dit autre personne. يرولي في فرنسا يمنع ديسلكي بوتفليقه كيسكاس انا باري سبيسيال من يروحوا لا سويس رانا في الممات. إما ما على باليش واش درنا له الحسين يتحمد ولكن ما نسمحلوش إن تدي النهار. دونك il faut pas oublier un peu l'histoire. Donc يودي شي سريبان السكي لو اف دي اس مدني راكاكي. سبحان الله العظيم العظيم. Le FDS c'est qui? C'est Nordine Bahbouh à la coordination nationale pour les libertés des transitions démocratiques. Mais التنسيقية ما كاين التنسيقيات واش ترويجي وزرا ما توصلش كوتش نفس بيرطان نفس مرار نفس الخير. 2015 خدمنا petite réunion de حيدر هذيك les retraites dorées يعني c'était tout chef de cabinet à la présidence de la République لا نك des ministres du commerce لا نك des ambassadeurs tous se sont accaparés لا نك le pouvoir c'est pouvoir يبني les retraites dorées الساكي لا تشكي communiqué. Pour faire avancer, réchauffer le peuple et le mettre en danger. Ce n'est pas comme ça qu'on fait. Il faut sortir. Il faut prendre la main dans la main face الجزائريين. الشعب كني تبعيرة والله عرمو الزوار ما نقول واش ولا المناضلين. الشعب sait ce qu'il fait. Mais actuellement, il y a eu à côté en parallèle, ce n'est pas le moment pour ne pas sortir du sujet. Donc le transfert illicite des capitaux, c'est une mafia qui dirige ce pays, c'est des corrompus qui dirigent ce pays, mais tous les députés, tous les ministres, tous les partis politiques, depuis 1992 à ce jour, ils ont cautionné Bouteflika, ils ont cautionné le coup d'État, ils ont cautionné la corruption, y compris l'ONM, y compris l'ONM, y compris une catégorie de généraux, parce que ça, même de la défense, non, ils ont tous cautionné la ruine de ce pays, la prédation de ce pays, la pauvreté de ce pays, la misère de ce pays, comme Algérie française, Algérie polonaise, parce que en Chine, quelqu'un qui touche à l'économie, il est fusillé. Et les palmistes, c'est la famille أراي خلصن. ماشي الحكومه راه تيخلصوها. يعطيك الصحة ومثنا مخلوفة كي في تيكتينيك وكاش ودنيا كي أساكيني ذي باهي البوساكينا دنطف أسيول نظامت سيف جايث مريم ولتمثنا عسلامة ينم. عسلامة ينم كما ثريا، عسلامة ينم، عسلامة وليت بيت ولي المغربية وحد اللي كني خدمت بالمغربية. صحيت. بلا ما تفوت ما ثريا يعني اسمي نطلب البركه لسميت لنا شنوف بن شنوف، الاستاذ بن شنوف. صحيت. الله يرحمه كاينه وان شاء الله. ماشي ولد ماس، ماشي ديال ماس ولد ما مريم دعمتي خالتي سواقيلا الله يرحمها ربي ان شاء الله. الله يرحمها ربي ان شاء الله في البركه في ان شاء الله. يعطيكم الصحه ولد ما مريم. مصرية لابد ماشي كان يديري من سروال تمورتي، سروال من الذهب، سروال سروال يديري من وخدمنا راه دي تمورتي impossible تخدم ديك تمورتي ولاش الرقابه نوني داش وهمنت ان نخدم par exemple ريع البترول اتونتيت اما واسمي السعداني السعداني باي صفه يهضر، باي صفه يهضر في لافاس، باي صفه انت يهضر جي اصلا ما عندنا la vérité يونو فوتي في الناس بصح جبهة التحرير بصح ذيك تويل يعني تموتي تاع القيمة، لكن la vérité تورا خمجنتي سي العباد مني la vérité حاشا بالاسم جبهة التحرير سي العباد مني خمجنتي ولاش المحاسبة إبدا من كل يوم تشوفوهم déjà نتسا باش يسعد برا ربي كان يعلم سبحانه alors يبدا يهضر وعندنا la vérité كما سوريا دايت jamais المحاسبة دي كان زنزن شكرا برا شكرا برا ويعطيكم الصحة والمصرية والسلام عليكم. يعطيكم الصحة دانا كي تميني مريم ميت تصور لك كيني وفكرت تميني داغنت تيكتينم أد نطف سيول نظامت يحيى عسلامة عينك. مساء الخير. مساء الخير فلاك هما عسلامة عينك. بغاك الشركة ال débat par rapport à la fuite des capitaux, la corruption. مرحبا سيدك هما. بغاك أنا par un autre volet أني أدميني باللي la corruption c'est un élément, le pilier le plus important de la gouvernance إقلن يعني شموس surtout 99 هذايا. الو. اكتلا أغما. الو. اللي غسل غايك داغما زرا غالا ما يلزم اوسي وليدك يدينا عاود عاود كي ثيكلت نظمت باش كني تكملض يعني ثاموغلينك زمان دا عندكم ويا عطسي ولا ما كي باش كتفكم ثيكتين وم. في تمثالتي نبواساكيني يعني la fuite des capitaux يدري كيني مقران نتمورتنا يتفغن à l'étranger بلا سباب بلا الحساب ولا ديونا يخمنا كالمراقبه ولا شي سلفغين سنة هكا كيني تفغن يعني même ايني ديك كشمنا كيتمورتنا نولف باللي les conteneurs كشمن في حل المحاسبة غاد نطف سيول سيف قايد مثنا معوش عسلامة. أزول في الناسيونية أزول مدوكالين المغاربية أزول الجزائريين صحيت صحيت مرحبا سيسك. صحيت تسلم فيما إبراهيم خلوف يحيى أقوياء محارقين واحد الشريف يعني سامحني سيرو ألورا سني تسليمة في اللون كويس ولا ما السوعة ديتو انا شنو ديني غاول تما كي صافي اون اني مدني غادا بو لونكوراج يتشجع la corruption ايضا parce que ساعات يوث نتاع 60 فاش يتكاو دابو يوث باقي قوانت ايضا ادفع plus deux اني ما توفي تا responsable يعني ساعة شوية المسؤولية اساس بلي عن سكر الانسان هذا بو يسكر النيس يوكن وهي دي كرافوسيس هادي عين لان الشعب نوعني دي الناس على ال dossier جنا côté c'est-à-dire خلاص وينا ولي راضي يهضر ذاك نسن وغنت خلقنا les faux مجاهدين علمنا كيركازنا عقال علمنا شي دقاره ذا وإذا باش هادي لي ندير سن اي غرتورات قارن كبار خيرني غانين ملايين قرن غير كازن على مشول علي منويات ونصر رسول غير منويات نكوني مرة الطلاي ما كويس ما ناس نخلق في الولاية الجزائر الكل والسناقين ما الناس كذا في الصحراء الولاية الصحراء أثنت نسالي باش كانت الجوايع اثنين يمدان من الزهر الصحراء عندك شهر نوني برا الساكين directeur سوناطراك الناس نكمل ود الغاز ديال ال schiste أسيد نسأل نكمل شغلنا كي كيني إذا قد علمني يمدان يعني دي تحسيسا نكني نوع نبدل كيلو في الجزائر ولكن إذا أنا السينما سيلان أن كتفاصل الخير في الجزائر ديال الجزائر إن شاء الله. ما حامل تسليمة فلاش كي غوري يومين كي واش يقولني غير لاق النية فهذوك لي لاق النية صندت يومين كي قعدان وفي غيوم سلوى يذابو يتاخر وغادوايا وفي غسان تسميه اسم مخلوف في les services مقرونة بيتسم من كلاسي النهار نزراهم alors وين مخلوف ني مازال يسنقل شغل نسن ادو غالا غورك نعلم ما ينسول عليه من مدنا هذا خمم من مدنا نكونو نبغى نروح نخدم زعما كان ديوغال ودابود وين سوق هذا بغا التلي الجزائر التلي la République ان شاء الله هاي مثنا ان شاء الله معوش يعطيك الصحة طاسة كينا مي تفكر كشي داغنت تيكتينك يعطيك الصحة مي تصور ذاك كيني وتفكرت كشي رايك في تمثال بواساكية دنطفى سيول سيف قايث جمال عسلامينك جمال سلضيد زي غارة صراع يروح يعني وسيول جمال نسال مدعو ذاك كيني يعني العمارة كيني نواهي البوسا كيني ومد مازال راطاس مي سمحا غامي ترجع ضاغا كيني ذي امي تسولض زمان مكونو اذا غنت اتسولم مي دقيقة كيثين كوري ديوران باش كني عاد فكم ثيكتين ون و ثموغلين وما في تمثال نبوي غاسا la fuite des capitaux يعني إذا من كيني مقران انك تفغن ثمورث برا في حل الرقابة في حل الحساب ولا ديونو ريزري سيسن اكدو ذات جيري تعيشين ولاش الاستثمار ولاش الخدمة يعني ولا شكا هذا مثال العالي يزمرنا ذي طفن ثمور ثكا كرا شحال السنين باش كني تقيم يعني ويجي كيدي تفغن دي. les facultés، les universités كود في الخدامي هكا ثيمورا نظن تيصاوضنا كاكيني دي ذا ثام قرات. يعني نشتاقين سار مثل مورتنا غون فغانس قردش يدونا في مثال تاكيني la fuite des capitaux، شو غار les sommes كيني، les grandes sommes كيني، يعني c'est des milliards de dollars. شحال السنين ياكي ميتفغن ولاش la surveillance. زمان مدي غانت تسول ما كايني الزرار في الناغس تاويل التليفون باش كتفكم كونو اذا غانت تيكتين وم زعما ساعة سيول النظام. جمال يغال ديدنا سيف قايد، عسلامة ينك يا. عسلامة ينك، مرحبا سيسك سلدي دغما جمال. الو. سلدي جمال. السلام. عسلامة ينك يا، مرحبا سيسك. ولكن تولينا المغربية. صحيت. لكن كريم على كل حال في يتسوي الاموال يعني الشعب transférés à l'étranger، اما فرنسا ما يبغي الحال وين. على كل حال ترى وين يسعى كان كان responsable يقول كان يعني غادي يدور normalement donner des preuves يعني sur le détournement. وثانيا الا ربي على كل حال راني حاسبها، parce que كي يبغي يوني الشعب هذيك تموت هذيك mais زات ربي ولي تعبير، ils vont tous payer. كانوا يخدم كراي تموت، كراي détourner، كراي يخدم كان مال يتموت يخلص. ان شاء الله. هذه وزرين من l'étranger يبغوا يروح هذه المسير مثلا غير تخلص من الدنيا تقرا تولي زيتن اي تخلص مع راح ودي على الحيوان ولا ولتماتنا يعني دي السود انتم قلت يعني تسكنوا ما الذهب مراسم غير ولتماتنا تساوي نسيم وما ضبعت باللوبيا فرونسير تسكر تتعطى عليه تساوي نشكرنا اللوبيا يعني في شكرني الناس كيت تساوي في l'étranger. Donc pas uniquement إذا من غاسك كنبغي الحال la plupart des immigrés اللي تصنع الجيران انا وني قبلهم des villas وني c'est vrai، c'est من الشعب. Donc يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة جمال. كشي دا انت ميت في كذا كي تاموغلينيك وفي كذا تيكتينيك فو sujet بوساكيني. هاد نطف اسيول نظنت، هاد نطف اسيول نظنت وزارة غرب بانسيس. فريد سيتيزي وزع، سلامينك فريد. يزم وسيول فريد وزرع غرا ما إلا وسيول كيجيني انكارو يعني كيجيني ساكينا نمسلايا في les fuites des capitaux كامي دني غاد نمسلايا في لي حالة نتمور ثذا مسنا غوي قوانا ويسعنا الحساب ولاش يعني الحاجة إلا نسى الرقابة. غاد نطف محمد سيس دميت، عسلامة عينيك. الله يسلمك طومية. الله يسلمك، مرحبا سيسي. الله يسلمك. Bon أخبر كوني بيدري من انا gauche droite كولي. Bon كاين شغل كخضير كان غاد كملا كان اني تهضر يظلي كل FFS و صحيح، ولكن اكنا تهضر زعما لا تدينا غدا تفرمو شغل او تمتنا. معليش ولا شو غيلاف. صحيح، قرغات هي ونقل الطبلة اكل من لا هي الواجب الشي صاحبي الحقيقي اساسا وري بغي تقراولا وري يمنا لا الدولة يزكى بزاف خصني ثورة تدير هكا تصفى ما تعمم يا الواجب كيكيس اساسا وري بغي شوال تلوث يستوال التزراع الدائرية التجدو تكتفى شحال يبد مازال وسطوزون يمشومن أساسا كوريا الخيال يسعى أزال أولي كيزور يتراحي كان مثلا تما وتشكرا مخلوق ولا تنقان معاوش نتقايد ابراهيم سيبويرة. Donc خلاف وين بتاونا المغرب ديال تيسنات. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. طاس مثنا سيت ميتا ميتا والله كيجيني وفي كذا غد كتيني دا غنت تيكتينك حاجة معليش في sujet قاضلي وتخف كذا كيجيني اسفرو في ال FFS كيجيني بضد ثقارا باهي البوساكيني فوق العمار باهي لنا نوفا ناغ او دينا تملي لي كيد ان شاء الله سوحريش نظنت يعني وندينا غير كان العالي وان شاء الله عرثو فاس صحيت.